السلام عليكم خوتي، نهضروا على واحد نصاب كبير يسكن في باتنة اسمه امين جباري. امين جباري دي ولد عمه دايره 200 مليون ودي يطرطق الناس ويخدم مع طرطق الناس، يخدم مع حرقه مع كابلون، خدم حرقه مع عبد الحق، وعبد الحق وغوشي ومانينو. يجيب لهم الجواره من باتنة، الباتنة يجيب لهم الجوارة. راه يهضر عليه واحد سموه بدر الدين ماشينيزي. بدر الدين ماشينيزي انا ما عندي les preuves على هذا السيد وكاع بلي داير 25 مليون وداير ولد عمه les vocaux les captures، وماذا بيا يوصلك هذا ال message، باش يوصلك هذا ال message صاحبي، وبعث لي في ال compte تاعي ونزيفطهم لك كاع حبيبي. نبرأكم في زوج بلي راه دايركم صوالحكم وراه شاكي بينكم. ونيشان يخدم الحرقة ويطرطق الناس مع واحد من الكابلو مع مانينا وعبد الحق، عندهم بولو يضلوا يدوروا في دائرة بوتليليس، راك فاهم. وهذا امين جباري راه يقول لي، راه يهدد فيا وكاع منه، راه يقول لي واه انا ما دايرهمش وعندي كاع les preuves، عندي كاع les preuves عليك. وال numéro تاعو نحط لكم ال numéro تاعه خوتي، نحط لكم ال numéro تاعه 06 55 53 64 59. امين جباري قال لي راه يشي رسالة يعيط له، دوك نحط فوتو تاعه. هذا اكبر نصاب كبير، اكبر نصاب كبير، وكان بعيد مني على هذا بدر الدين ماشينيز وراه في تركيا واستعرب بك ماشينيز، وغادي نزيفط لك les preuves وزيفطهم ولد عمك، ولد عمه دو ليها براءة صاحبية. ايوا وكل يوم عليك جديدة، كل يوم عليك جديد. وغادي نحط لكم فوتو تاعه، نصاب كبير، نصاب كبير، نصاب كان في باتنة ولاية بومقر. امين جباري انسان سراق كبير، دير واحد 25 مليون، دير هذا ماشينيز هذا.